خويا الصراحة انا بغيت نسولك، طالع معك باش نسولك. سيري. كي جاوك بزيزلات، بغيت نركب عند ناس، فهمتي؟ يا الهبيله، راه شوفي، خير الكلام ما قل ودل. ما بقاوش دوك البزاز الكبار موضه، راه غير البقرة اللي عندها البزاز الكبار. لا خويا، انا بغيت نولي بقره. ايوا خصك بعدا العجل، انت كيحوكها العتارس، سيري دبري. لا. بعدا. لا، عندي واحد العجل ماشي. ايوا عندك العجل غا بالضربه، ما فينا فلوس العجل، نبيعك العجل، ما كاين. فلوس وما تخافش عليا. ويلا حالتك كتلبسي داك النيلو زهانيلو، حوايجك دايرين كي النيلو كتلبسي. بزاف عليك، غير الخاتم ديالي نشرك به انت وطالوني. كدير بحال بنت ساريكول هذه، كنقول لهم هذيك حركة ساريكول، ايوا ماما la patrona. ايوا كي دايرة مع الصحه؟ انت في اسبانيا؟ انا في جزر الكناري. شفت كيو عندكم الشمس، والله الا ديما مزبطه سعداتك. صراحة عندنا ديما واحد الشميشه فنه. والله الا عجبني ديك l'harmonie، واش غتعرف؟ شوف حبيبه، مرحبا بك. عرفتي l'harmonie؟ شنو هو l'harmonie؟ l'harmonie زعما التناسق، كيفاش كاين واحد l'harmonie، عايشه مع راسك زعما ناشطة وفرحانه، فهمتي داك الجو؟ اه، طالقه هاد السرح. واش كتكوني مبوقه ولا طبيعيه؟ في راسك فاش دابا انا فاش كنكون طبيعية وما كنسكتش من الضحك، وفاش كنتبوق كنتكالم، ما كندخلش سوق راسي. بحال الله. انا عندي داكشي بالمقلوب. راه كلشي عندك مقلوب، ماشي غير. بطبيعة الحال. ولكن انا راه شوفي، ما كنتش كنعرف قبل حتى درتي داك الترند سنة سنة وانا نموت بالضحك، قلت والله الا لا مزينات، عاد وليت كنشوف فيديوهات كيطلعوا ليا. ناري، ربي يخليك، في راسك انا ما عمرني فلت شي live ديالك. والله الا فنه. بيس صراحة انا كنت باغا غادي تخورني طالوني واحد التخويره سانك سانك. لا لا، وياك تمشي تما ما تلعبي بصحتك، صحتك. ولكن راه المشكل كيف ما درتي وحله، راه في اسبانيا راهم غاليين ديال بصح، راه صايبت غير هذا 500 اورو. اللهم غاليين ومهنيين ولا رخاص وفيهم تماره ديال السنين يا الهبيله. نشوف السنينه. هاك ها ها، ها العربون. الصراحة هي كتبان كي شي لوبيا، ما فهمتش. وظفار العربي شمن اللوبيا، هذا ظفار ماشي سنه. والله راه بحال شي ظفر مسبوغ، ما فهمتش. راه ماشي كلها طاحت، غير النص تشققات. هذا راه ماشي درس كله هبط، راه غير طرف من اللوبيا، طرف من. هي صراحة هي راه العربون بين غير من ترمتها هي. والله. مولات شي وترمتها هكاك. اه والله الا ترمتها، عرفتي بحال ولات بحال transparent، عرفت كي دايره، ولات بحال لا. شي. هي شوف، هي في ترمتها بين العربون كيفاش هي متمكنة من الخدمة ديالها وترمتها ما مقاداهاش. والله ما مقدات، شوفي ترمتها مدابزه، حنك مدابز مع حنك، غاديين وكيتقلقلوا غير بوحدهم بحال عامرين بالماء. او ما بزيزلاتها كيعجبوني. ياك ما رديت لهمش البال؟ ورانا طالعه معك باش تعطيني تبرقيقتهم. لا والله ما شفتها، انا شفت ترمتها لحقاش كتلبس دوك الصايات اللي كيلاصقين، وترمتها من اللور بحال شي دماله، بحال فيها الحلاقم، بحال شي عيات يا أخي. واو، دابا فين نقاد البزازل؟ في اسبانيا. وقالوا لي 6800 اورو. معليش، غديري معاه، ياك عندك الوراق؟ si. ايوا ديري معاه بالطريطات، كل شهر اعطيه مليون ولا كل شهر اعطيه 500 اورو على حساب مقدورك، وراه يديروا معاك بالطريطات. صراحة نعطيها كامله، غير هو lo que pasa كيقولوا حتى انايا في اسبانيا شي مرات كيقول شحال من وحده كتهرس ليها ولا ما كطيح. عندك l'assurance، تنوضي تسدي لهم ال clinique، اما في تركيا ما عندك، المهم هو l'assurance. si، هنا صراحة يعطيوني l'assurance، يعطيوني علاش؟ كلشي. تما الا ناض خسرات ديك العملية وانت كتهضري على ال clinique، تمشي تدعيه تربحيه، يخرجوا لك تعويض زبالة تاع الفلوس. اما الا مشيتي لتركيا ما غتسنيت على ورقه، واخا تسنينيت ما عندك ما تصوري تما، البقشيش والتخلويض ودايرين بحال الدول العربيه. الا مشيتي دورتي كيهبطوا ال dossier، كاين واحد شوية مازال الفساد عندهم تما باين، غا من الطاكسيات ومن عندهم كيفاش كيتعاملوا مع الاجانب وداك الشيء، باين كاين الفساد، باينة كان الرشوة تما على عينك ابن عدي لا. هي قالوها ليا والله ما فهمتش، ما كنتش متيقه، طلعتي نتايا صراحه. non non non، ما تثقوش اصدقائي الا ما كاينش ورقة تسني عليها، واصلا ورقة تسني عليها والطبيب سولي على الاطباء، راه كيجيبوا غير دوك السوريين المخلوعين اللي فابور باش يبقاو يتعلموا في عباد الله، يمشي يدير لك بزوله طالعه وبزوله نازله، يتسقي ضحكه. ويلي، يصدقهم يسقوا دايرين ليا بزولات. اللهم خلي ويلي، اللهم خلي ديك الكمشه اللي عطاك سيدي ربي وحمدي الله. عرفتي شنو؟ عطيهم صاحبك يبقى يرضعهم ليك يهودوا. واخويا سخفتو بالرضيع. ايوا راه عندك داك الجلد المطاطي، لحمك بحال دوك الغرب. ماما بطاطين معاك، كنت غليظة وضعافيت. كيتجبدوا مسيكنات. عمرهم بالله ودي تصبحي على خير. تصبح على خير، بسلامه. سلمي على صديقتك ديبالا.